مراكش فوق الشوايه 3 ايام البنات ما شفنا الراحة لا الليل لا نهار، فما يمكنش غادي نهرب لشي بلاصة. مهم نحس نشم هي الهواء نتنفس. عادة كنمشي اما الصويره اما الجديدة اما الاسفي، هادو هما المدن اللي قريب ليا لمراكش وكنقضي فيهم داك ال week-end هكا مزروب. الصويره خفت نلقى فيها العجاج، الجديدة كنت فيها دوك الايامات فقلبناها الاسفي، منها نتبردوا شوية ومنها ناكلوا الحوت توحشتو ونتبردوا، لان في الحقيقة قهرني الصهد وماشي غير انا، عرفت انها موجه عامة. ايوا ما نكذبش عليكم تاسف كنا ما خاطيها بركة، ولكن par rapport مراكش ما يبانش قدامي. ما خرجناش وسط النهار حتى لهاد الوقيته حتى العشية تطيح الظلام. فهاد الساحة زوينة في الحقيقة، كنت جيت الاسفي وحيت هاد الساحة كيصاوبوها دابا كملوها زويونه، عرفتي واحد المنظر زوين. ولكن الاهم من هذا الشيء كله هو ان اسفي مغربي ومحرك الغربي بالليل. ما تصوروش البنات، ما تصوروش البنات مغربي والحمد لله. غنخليكم معايا ونجيبو دابا هنايا وغادي تشوفوا الاجواء. صراحة كاين شي بليصات اللي زوينين، تقدري ترتاحي فيهم، تقدري تبردي. وانا بالنسبة ليا انا اهم حاجة هي انني نحس براسي انني مبرده، لان قهرت surtout مع الله يجزينا ويجزيكم عرفتوني كنت مريضه، فممنوع لي انني نتعرض للشمس او داك الصهد كيأثر عليا بزاف. فالحقيقة ما كانتش سهلة عليا، ولكن ما عندي ما ندير، اللي كيقولوا البراني عقول في بلادو، غادي نستنعي وغادي نرجع. أسفي واحد المدينة اللي زوينة زوينة، ناسها زوينين، طبيعيين، تقدري تعيشي معاهم بسهولة، كلشي. أنا بصراحة كنرتاح فيها. هنا الكورنيش عرفتي جلست في واحد القنيط ونوض هنايا، عجبني باش نبقى نمشي ونجي ونشوف الدراري كيلعبوا تبارك الله، والجو العائلات والناس جالسين واحد الجو راه ما تصورش. عرفتي البنات كنت من هنايا وباقي عامر الناس جالسين مرتاحين، ولكن واحد الغريبي راه incroyable، واحد الغريبي كتحسي عرفتي و le regard بعدا ديال الشوفه البحر في هاد الوقيته خطيرة، وداك الريح وداك l'air اللي كيطلع من البحر يا سلام. بصراحة ما سخيناش الجوج، عاد مشينا للدار، انا الدار قريبه هنا للكورنيش، فما سخيتش بصراحة نمشي. الشوفه غزاله والاجواء والناس ناشطة وجالسين. هذا ثاني يوم عندنا في اسفي، النهار كله ما خرجناش حتى العشية، شي 5 هادي خرجنا بغينا ناكلو الحوت، فالحوت لقيناه غالي هنا البنات، السرديل ديال 20 درهم، خليناه في مراكش ب 13 درهم وجينا لاسفي بلاصتو لقيناه ب 20 درهم، ولكن ما يمكنش ما شريناهش باش نطيبوه، وخرجنا كليناه هنايا في الطريق، في هاد البلاصة هادي عند هاد الناس اللي هنايا اللي كيديروا الحوت. واخا الاثمنه طالعه نارية، ولكن ما يمكنش نجيو حتى الاسفي وما ناكلوش الحوت. تغدينا هنايا البنات، الفيديو اللي صورت باش نوريكم les plats اللي خدينا مشى ليا ما عرفتش كيفاش، المهم ما عليناش، كلينا داكشي اللي كتب الله، زوينين les plats، ولكن الاثمنه جد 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 غالية اللي تيقولوا. ولكن كي قلت لكم ما يمكنش نجيو حتى الاسفي وما ناكلوش الحوت، ورغم داكشي غدا ان شاء الله غنهبطوا غادي ناخذوا السردين، اللي انا كنحماق على السردين، باش ما كان ب 20 ولا ب 30. هي اليوم في الحقيقة ما فينا ما يطيب ولا يدير شي حاجة، داكشي علاش خرجنا كليناه، ومنها ما خرجناش بكري لان اصلا ما فقناش بكري، ما فطرناش بكري، c'est-à-dire دروكا 5 هادي، اش من 5 راه 6 هادي عاد تغدينا وطلعنا لسيدي بوزيد. وما يمكنش تجيو البنات الاسفي وما طلعوش لسيدي بوزيد، و surtout هاد الكافي ديال Le Beau Regard، واو يا البنات ما تصوروش على منظر فيها. وبالخصوص تجيو تشوفوا غروب الشمس وتحضروا ليه هنايا. عاتي واحد الشوفه فيه واحد النظام لا تقاوم. هنا غادي ندخلو، كاين عندها هاد الدخلة وكاينه دخله اخرى غزاله، الكافي زويونه في الحقيقة كلشي فيها. خدينا بيتزا، خدينا les jus، كلشي زوين فيها. خديت انايا قهوة من بعد، زوينة زوينة بصراحة. وماشي هذه اول مرة كنجي لها، وقت ما جيت لاسفي كنطلع لهاد القهوة، surtout في هاد الوقيته تاع غروب الشمس. تتجلسي كاينه عندها خرجه فين تتجلسي en face مع البحر، كتشوفي داك الغروب وكتشوفي داك المنظر. هانتوما البنات واحد المنظر اللي غزال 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 غزال. كيبانوا هاد الوقيته باقيين الناس في البحر، باقيين الناس تيعوموا، باقي la plage عامر لان كتشوفيه من الفوق. شوفوا تبارك الله الناس باقي جالسين لان عاد برد الحال، عاد ممكن الناس تجلس في البحر، اللي ما بغا surtout اللي ما بغاش يتبرونزا. ما لقيناش البلاصة فين نقعدوا بزاز والله. الا لقيت شي دراري مساكن الله يجازيهم بخير، طلبتهم تصوروا كحزوا الطبيله ديالهم، لان هاد القعدة هي اللي كنبغي انا نجلس en face مع البحر و en face مع غروب الشمس. اما الا جلست البعيد ما مستفدت حتى شي حاجة، ما غاديش تعجبني الجلسة. فطلبت منهم ان يكحزوا الطبلة ديالهم، فما خسروهاش زعما، ما ردوهاش في وجهي، الله يجازيهم بخير. درنا بليصه اللي قالت واحد السيدة صاحبتي ديري طلب العيالات. فقعدنا والله العظيم الى واحد القعيده ما نعاودش لكم. شوفوا البنات عرفتوا والله ما عطيها الكاميرا حقها، غزاله هاد القعيده تقعديها باش ما كانت رخيصة. واحد la vue، واحد كي تشوفي داك غروب الشمس ديك الضبابه هابطة على داك البحر، وواحد الغريبي، وكتحسي بالهواء نقي كتشميه، شي حاجة اللي ما شاء الله. بصراحة ارتحيت، ما جلستش بزاف ولكن كان الجو رائع وارتحيت فيه. ولكن غادي نرجع لمراكش ثاني الحرارة، نتمنى انني نلقاه شوية. وملي تنقولوا اسفي، اول حاجة كطيح لك في بالك هي الفخار. هاد المحل surtout البنات عنده شي حويجات اللي غزالين، جا في باب الشعبة، جا في باب الشعبة في واحد القيصريه كتدخلي ليها فيها هي الطين وفيها الفخار. اول محل عرفتي عنده داكشي غزال ما نعاودش لكم، طويجنات، des vases، طبيصلات، كويس، داكشي زعما غزال. واخا كاين الثمن شوية ولكن كتاخدي شي حاجة اللي زوينة. دائما تنتقدى من عنده ودائما كتلقاي عنده الجديد. وكاين الحويجات اللي simples يعني زوينين في الحقيقة، بحال هاد الطين، كاينين الغريرفات، كويسات الماء، كاينين بزاف الحويجات. هنا جيت انايا مع ديك 10:30 هكا، كانت الدنيا خاوية، لان في العشية ان شاء الله غادي نمشيو لواحد la plage هنايا قريب في les régions ديال اسفي، زوين داكشي باش جيت هنايا. لان من نهار اللي جيت انا ما تنخرجش وسط النهار، يعني في الصباح داكشي تكون الشمس حارة. وحتى اليوم في الحقيقة مشيت براسي ضارني. المهم غناخذ شي كويسات، خديت شي حويجات simples. انا بزاف تنجي وكناخذ ماشي وغادي نمشي دابا ان شاء الله. شادين الطريق للشاطئ ديال الفاطمة اللي كيبعد على اسفي، بصراحة ما عرفتش شحال من كيلومتر، mais كاين شوية الطريق باش نص ساعة هكذاك تقريبا، à peu près تكون ساعة. ولكن واحد البحر اللي تستاهل بصراحة، واحد الشاطئ اللي غزال نقي البنات، غزال وخاوي فيه الهدوء وال calme، الرملة ديالو رطبه ونقيه، وحتى الموقع غزال. غادي نديكم معايا وغادي تشوفوا. كاينه واحد النزله يا البنات، الا ما كنتي متحكمه في الطوموبيل، انا بعدا ما نقدرش نسوق هنايا. وبصراحة خفت، ما نكذبش عليكم، جاتني. صافي وصلنا بالسلامه. يرحب بكم، صراحة يستاهل، غزال البنات غزال. كاين هو وكاين راس اللفعه، شاطئ سميتو راس اللفعه، هاد المرة ما مشيناش ليه. هذا البحر او هذا الشاطئ تيعجبني دائما، وكما كنقدرش نجي ليه بوحدي، ما نقدرش نسوق لانه جا هابط. تنخاف فيه، البحر جا نازل وكتجيه من الفوق انت وكتهبطي مدردب، فبصراحة ما نقدرش. شوفوا البنات la plage، شوفوا واش ما يستاهلش، غزال خاوي و calme فيه البحر ديالو، الماء والرمله، كلشي فيه غزال تبارك الله. بلا ما باقي نهضر خاطر نخلي المنظر يهضر على راسو ويعبر على راسو، لانه بالفعل زعما قد ما قلت قليل في حقه. وهذا جهد لي ما بيبات 9 تاع الليل هادي. شوفوا la plage كي باقي البنات، باقي الناس جالسين وباقي الناس تينزلوا عاد جايين la plage. اكيد هادو بيجلسوا حتى الصباح فيه ما فيهاش. وصافي حنا غادي نطلعوا في حالتنا، وغادي نقول لكم هنا تبارك الله عليكم البنات وفرجه ممتعة، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، والله يشوف من حالنا ويبرد علينا دايما.